السلام عليكم. اليوم كما قلت لكم غادي نكملوا الدوزيام بارتي في الكور ديالنا سور لا بوليتيك بيجيتير. في الاول عرفنا شنو هو البيدجي، عرفنا لي تيب دو فينانس، لي كومبوزونت بيجيتير اكسيتيرا. اليوم غادي نكملوا الكور ديالنا متفقين ونشوفوا quelques indicateurs ou les différents types de la politique budgétaire. شوف معايا مزيان. أول انديكاتور خاصكم تعرفوه هو لو سولد اوردينير. من خلال السميه ديالو اوردينير، سولد اوردينير كنشدو لي روسيت اوردينير سوف لي روسيت دو بريفاتيزاسيون، باقي عاقلين نحيدو منها لي روسيت دو بريفاتيزاسيون ونقص منها لي ديبونس اوردينير سوف le principal de la dette. شنو حكم كلمه principal de la dette؟ من سولد اوردينير روسيت اوردينير نحيدو منها البريفاتيزاسيون ما كناخذوش بعين الاعتبار، كنقصوا منها ديبونس اوردينير ديبونس دو فونكسيونمون اكسيتيرا سوف برينسيبال دو لا ديت. شو مع مزيان المغرب سلف 100 مليون عن فرنسا، 100 مليون ديال الاورو ياك يدو بيي دي زانتيغي هذيك 100 مليون، ديك 100 مليون دورو اللي خاد المغرب كتسمى البرينسيبال دو لا ديت. شنو تسلف داكشي اللي غيخلص موراه كيسمى لانتيغ. البرينسيبال دو لا ديت ما كناخذوش بعين الاعتبار ملي كنبغيو نحسبوا لو سولد اوردينير. السولد اوردينير نقدروا نلقاوه في 3 كا. سواء لو سولد اوردينير انفيريور ا زيرو يعني نيجاتيف، في هذه الحاله نقدروا نقولوا ان on est dans une situation de désépargne، ديبونس اكثر من الغوسيت ما شيطنا والو، ما عندنا لا ايبارن لا والو. اذا كان السولد اوردينير اكبر من زيرو بوزيتيف يعني لي غوسيت كبر من لي ديبونس، à ce niveau là on peut dire que l'État dispose d'un épargne publique positif. خرجت واحد ليبان واحد الدهر. اخر سيتوياسيون السولد اوردينير كيساوي زيرو يعني الغوسيت كتساوي ديبونس، شنو نقولوا ايبارن بوبليك كي داير نول، ما كاينش ايبارن بوبليك. تابقين كنستعملوا انديكاتور اخر بلو بارلون هو اللي كنستعملوا بزاف السولد بيدجيتير. شنو كيساوي السولد بيدجيتير؟ هما لي غوسيت بيدجيتير كاملين هما لي ديبونس بيدجيتير. Encore une fois, on peut distinguer 3 situations. soit السولد بيدجيتير يخرج ليا بوزيتيف يعني الغوسيت كبر من ديبونس، في هذه الحاله نقولوا عندنا ان اكسيدون بيدجيتير. متفقين؟ السولد بيدجيتير نيجاتيف يعني الغوسيت ناقص ديبونس خرج لك نيجاتيف يعني الغوسيت قل من ديبونس، نقولوا ديفيسيت بيدجيتير عجز في الموازنه ديالنا في الميزانيه ديالنا. متفقين؟ خرج لي سولد بيدجيتير كيساوي زيرو نقولوا عندنا ان اكيليبر توازن. C'est bon, bien, entre les recettes et les dépenses. Voilà. Nous devons surtout les types de la politique budgétaire. Mais avant, ma définition de la politique budgétaire. Ce n'est pas politique budgétaire. Politique budgétaire, action, décision prise par qui? Prise par les autorités publiques, l'État, pour atteindre quoi? Atteindre les objectifs macroéconomiques. Ce sont les objectifs macroéconomiques. Les 4 objectifs del CALDOR. Maîtrise de l'inflation, et stabilité de prix, plein emploi, faire face au chômage, après, équilibre de la balance commerciale, ou équilibre extérieur, plein emploi, stabilité de prix, taux de croissance économique qui compte élevé. C'est bon. Voilà. La politique budgétaire, on peut distinguer 2 politiques budgétaires. Politique budgétaire expansive, qui se met de relance, ou go, politique de guerre. شنو معنى البوليتيك دو guerre او دو relance؟ وين كنديروها ملي كنكونوا في اون كونجونكتور واحد الظرفيه فيها بزاف الشوماج. اون اي دون سيتياسيون شوماج تري élevé، l'État doit intervenir، خاص الدوله تدخل اترافير ان بوليتيك بودجيتير اكسبونسيف. شنو غادا دير؟ خاصها تحرك الاقتصاد. دونك لوبجيكتيف دو لا بوليتيك expansif est de stimuler la croissance économique. يعني خاصنا نشجعوا la consommation ou l'investissement. من نشجع la consommation ou l'investissement, الشركات ils vont produire davantage. Ils auront besoin de la main d'œuvre. غادي يخدموا الناس. C'est bon, j'ai réglé le problème du chômage. Après, d'abord عاوتاني la question qu'on doit se poser كيفاش comment quels sont les instruments de la politique budgétaire expansive. شوف ما تنساش انا في بوليتيك بيدجيتير عندي الي ديال الغوسيت وديال الديبونس معايا ياك. باش نشجع الاقتصاد ديالي الا هبط لي زامبو شنو غيطرا؟ الناس غيكونسوميو دافونتاج
الشركات غينفيستيو دافونتاج يعني خاصنا نهبط لي زامبو في بوليتيك اكسبونسيف واخا خاصنا نعاون عاوتاني ليكونومي اللي باش خاص الدوله ديبونسي تصايب السبيطارات الانفراستركتور باش الناس يخدموا يلقاو فين يتحركوا ليكونومي تحرك دونك في بوليتيك اكسبونسيف خاص لي زامبو يهبطوا ياك وخاص لي ديبونس بوبليك يطلعوا باش تحرك الاقتصاد ديالنا العكس في البوليتيك ريستريكتيف كتسمى دو ريغور ستوب بوليتيك دو ستوب كنديروها ملي كنكونوا في واحد الاقتصاد كونجونكتور واحد الظرفيه اقتصاديه فيها بزاف ديال الانفلاسيون فلوس كاينه بزاف انفلاسيون اوغمونطاسيون دي بري ليتا دو انترفونير في لا بوليتيك بيجيتير اشنو خاصها دير il doit faire face à هاد l'inflation il doit avoir comme objectif la stabilité des prix صافي maîtriser l'inflation عاوتاني كومون ما ننساش انا غير في البوليتيك بيجيتير راه ماشي في البوليتيك مونيتير بوليتيك بيجيتير خصني نستعمل غير الاليات ديال البوليتيك بيجيتير اشنو خاصني ندير دابا بالعكس دابا باش نقص لا كونسوماسيون خصني نقص لا كونسوماسيون انفيزيبل واحد قدام الناس كيكونسوميو فلوس بزاف اكسيتيرا لا دوموند كتطلع بارابور ا لوفر انفلاسيون اشنو غادي ندير خاصني نهبط هاد الكونسوماسيون كيفاش اترافير لا بوليتيك بيجيتير غنطلع لي زامبو بور فريني لا كونسوماسيون انفيزيبل وغنقص لي ديبونس ديال الدوله باش الدوله تخبي الفلوس عندها بزاف كلير بور فيغ فاس au service de la dette clair. Dans cette vidéo, il faut garder la tête de comme les différentes politiques budgétaires, expansives et restrictives. Il faut savoir calculer. Très simple, après les vidéos, le cours de on va travailler les examens, avec les examens nationaux, c'est bon. D'ici là, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de nous suivre sur notre chaîne YouTube, sur notre page Facebook, Café